السلام عليكم، مش تجام لاباس؟ نتمنى ان شاء الله ما راه مليح داخل الوطن وخارج الوطن. العائلين والعائلات ثانية قاوم مرحبا بكم. الى ديوت في قناتي ام عادل في البادية قاوم مرحبا بكم والف مرحبا. قاوم عاد خص تشجعنا شوية، عاد خصي عاد شوية وعاني عاد ان شاء الله يا ربي خصي عاد شوية التشجيع تو غير شوية، ولكن السنة سمح مدايه المشاهدات هو الطاس. نتمنى غزا سيدي ربي ان شاء الله نهار قد تجمع الفيديو سير ربي غساسه. نتمنى ان شاء الله غادي تعاون معاه شوية، انا يتشجع شوية ان شاء الله يا ربي. المهم اني قاوم شكرا على الكومونتيرات، شكرا الطاس، شكرا اللي يتبعني اللي تجازر وقت نتبعني قاوم. الله يرحم لكم الوالدين، والله الا حميت الفيديو يقعد تفريحه. المهم تشكر كني والطاس اللي تبعني قناتي قاوم، الله يرحم لكم الوالدين. نهار الجمعة خوم يسهر سيدي ربي مين يقصح ان شاء الله. هذا ونديو ربي ميدي الدجاج خاص. مازال عاد ما هنا غادي يسرخا. ايوا تمني ان شاء الله ما دايريني مليح، لا دايرني برا لا دايرني داخل، ثاون ثاوين المسلمين ما ان شاء الله يا ربي. وداك تكتب شي زوج ال commentaire عاود شي ال like حمادي دي كاع الفيديو ان شاء الله يا ربي. ايوا نهار كاع داك تيجي الدورة اتشكى عشان الاخوات والله العظيم. صونات خفيج الاخت وات السينغ ماشي تسنيت على مزينة نشتوات والسينغ ماشي خوس نخت توزار غمر القناة النس ماشي تو غير كيسبو يعني بو توات السينغ شا وتو غير النمرو نسدت وتو غاسبو النمرو ينو الصونايد تقيس صراحة يجي المفاجاة وتو غدا يتصونا ماشي تو تعاود سخافي على مزينة قاسي على مزينة هذا مجا بثاون مادام ديسني بارك. هذا شمي شافا سيدي ربي ان شاء الله تامتك على مزينة غاتي شافا سيدي ربي اتي عافا ما يمي قنت تقرخا صراحة ماني ما تعجل تجرى فايا وارسي الصباح تقرخا بدون مقابل والله العظيم نبدا قراوتين تو غتسيور انت على مزينة تسنى على مزينة تسيور كيس خافي على مزينة قاصنت. شكرا الله يرحم لكم الوالدين. المهم ثاني تاتي انت تغاس القناة ني غاش نتقايد زعما يجي المفاجاة نشوات نويرشا وتوغا زعما صراحة ني غا تغني غاش الحاجتني في تصونايد ثنايا قدش النمر نتكشيت على مزينة قاسي على مزينة والله الا برافو عليك زعما تبقى نشبع داك يدي تلقى كي الطاس نخا زعما صراحة والله ما تغنويخت ني غاسي ني غاس سبحان الله العظيم الطاس نتوري داين نعزم زكمي شمس السنة الطاس اليوتيوب زعما خوخو غيكشفوا المشاهدة ولا غيكشفوا الخلاص الطاس ولكن يكشر غير من بابي سبحان يكشر دوناوني سبحان وتندغان غيوذان وسندغان غيوذان نسني وذان والله العظيم. مازال قارخه عاد هذه الدنيا. نتمنى ان شاء الله سيدي ربي غير يقزل العيب غدا غيكشر شي من غانوش غدا غيشاف هذا شاف ان شاء الله جميع المسلمين. المهم هاد السيور نهار هذا فيديو يا شويت انت عرفت ما ميديتيش الاخت معنا انت تسكايديش نحاشد السور تعرفت وزما السور في مازيغت وها انت في السين قاعد مازيغت. المهم هاد الحراميني نو تشكري كني تطاس تشكري على مزينة تشكري خديجة الهاروني تشكري جنيده حفيظة كويزين. المهم عبيده الريفية قاصنت الله يرحم لكم الوالدين. نتمنى ان شاء الله ثاني تكنيت غازات ولا نشي ان شاء الله سيدي ربي كاع نشي القناتين ولا نشويت واخا غير واحد كاثنين كام شنو كنيت بعدا. نتمنى عزيز سيدي ربي سيدي ربي غاس تيورا كلشي غاس غامني سبحان يزم تيورا ان شاء الله يا ربي. ادور غير المهم علاش نتصونايد الاخت على تغاس القناة نص الصباح حتى مزداقت والله تعجبها هي نشاتو غازري القناة نص ساسيتي دي جماعة حفيظة كويزين تو غاتسيور تخاس صافي وفغات نشوف تبعت. تعجبني القناة النص عجبني الطاس والله خونا علاش تصونايدي النار نهار الجمعة صونايدي الخميس هنايا خاطو السيور داك على مزينة قال السيور خال هنايا بصح شو خبي كيحدبو بالسيف عجبني النهار مزواج زيت زدايم يتغير الشميم خصهاش نصفح خص يجي الامانة مني غاساودي وتكلف بو خيخفني هنايا قنشوات جوه مني دايت الشمني غير نايت حد قانشي نايت يخفينو. المهم هادي حرامين السكايديج البركات السكايديج البركة. المهم واش نتقا واش شحال ماشي السكايديج البركات الصباح لا ما دري دا السكايدي دي حرامين وجه البركات الصباح والله الا وات غتبو نوير وتكيغبو زعما وتنوير شي شوية نوير هذيك تسك وقع عشان انا تقرا يدير باش اش مسوا. المهم هاد الحرامينين تشكاري حتى الطاس. ثريتاتي المهم اش نتيني غامين تاع النير الشريحة من حموضه قانت هو مثلا قال اليوتيوب تتا دايسنا شي الحاج نشتتا غير شي حاجة ديال اليوتيوب ثريتاتي تتحت تتا هذا دعمت هذا يقعد القناتين داي تتا نشمارني ميغ فيديو تي جونايدا لا ني غاس نتقاه الشيخ زعما غاري دواواتينو غاري من شوية تتا وراز كيش تنيج الحاج نشتتا القناتينو غتقعد هذا يخدس اليوتيوب ما مشيت تخدس مرة القنوات. هذا تنيز يتتا غادي حرامين والله ما راني دي غيسرن من شوية تتا ولا ديج نحاج. ثاني تاتي جميلة ناريف ديري دي فرنسا غاسرت هاد القناة نس قناة جميلة ناريف. هاد فنت غاسري حرامين تني وغاسويو دي فن زعما يجن الانسان الصبح تناينش القناتينو كيخت الا زيست تعاون غيودان من جميلة ناريف. غاس خدمت الناس غاس تداه الناس ديري دي فرنسا المهم غاس تداه الناس المغرب غاس تداه الناس دي فرنسا تخدم غاس خدمت الناس الصبح تناين القناة كيخت زيست تعاون غير المساكين وها وتبقى زعما يشان حاجة النغنيه. تعاون يودان تعاون التصل المساكين وتعاون يدي حرامين عشان تسكي ديج المبلغ الصبح الطاس وتوغث وث ونوي قاغسي جميلة ناري هذا ميك شابي مين تمني دير حياتنا ان شاء الله يا ربي خلي يسهر مني يقسحن قاغس الله يرحم لك الوالدين اخا يخلف سيدي ربي ان شاء الله. قاغسي على مزينة انت دري زعما انت ديك سيكشن نمرو انت ديك سيستيون قاغس شميشه فصيده ربي شميعه نهار الجمعة فيديو سلام عليكم غتستعصى ولكن نتمنى غتستعصى نهارا ولكن شغالي الويفي تقرا الطاس. المهم تشكر خدمة الحمل المرض ني كينشا تمني ان شاء الله خلينا تسهر سيدي ربي من يقسحن. واحد خليت سامحة الحامل ستير المهم تعرف. السلام عليكم كي دايرين لاباس راكم مزيانين؟ كنهضر دابا مع الصحاب العربية حيت انايا فين كنسكن هنايا كيهضروا غير العربية وفين اللي كنعرف بزاف ديال الناس كيهضروا العربية ماشي ما كيفهموش كاع الريفية كيقولوا لي على دابا ما بقيناش كنفهموا لك كنقول لهم اودي ولكن داكشي اللي كندير في البادية راه باين بلا ما يعني بلا ما تفهموا لي غير كنطيب هكاك شي حاجة ولا كنمشي ونجي اللي كنوري لكم راه باين بالعربية ولا بالريفيه. كنقول لهم سمحوا لي بزاف حيت البنات اللي كيدعموني دابا شوية كيهضروا الريفية والناس اللي ديالهم كيهضروا حتى هما الريفية. نتمنى ان شاء الله تدعموني حتى نتوما وما تسمحوش وما تخلاوش روحي وجدي ما تخلاوش عليا. وكنشكر بزاف بزاف كنشكر صحاب بركان كنشكر المهم بلا ما نقول السميات كنشكر واحد جوج خواتات كنقول لهم الله يرحم لكم الوالدين الله يعطيكم ما تمناو. كنطلب من سيدي ربي كنطلب منكم المشاهدين ديالي لا الريفية ولا العربية طلبوا مع بنتي ايمان سيدي ربي يعطيها شي ذرية صالحه ان شاء الله الله يعطيها شي ذرية صالحه ان شاء الله يا ربي الله يفرحها بشي بنيه ولا بشي ولد غير اللي جاب الله الله يفرحها ان شاء الله. وكنقول لهم الله يشافيك ويعافيك ان شاء الله. وكان المهم كنشكرهم كاملين. صيفطوا لي واحد المهم صيفطوا لي واحد كان جاو عندي هنايا. هذه كتجيب لي الخياطة كتخيط عندي وجات عندي جات عندي وشافت عندي هذا البيت البنات هاد البيت هاد السدادر درتهم منين زاد امين ديالي دابا راه عنده 10 سنين ان شاء الله. وشافت المهم ومشات وخدمت ليا هذا شرات لي الثوب هي اللي شرات الثوب راه الثوب زوين البنات ولكن في الكاميرا انا راه ما كيبانليش كيبان لي بحال ماشي هو هذاك. المهم البنات خدمت ليا 19 ديال لوسايد الله يخلف عليها والله يكثر عليها الخير ان شاء الله يا ربي. المهم خدمت ليه 19 ديال لوسايد وهاد والطلميطات ولكن الطلميطات مازال ما مفصلينش حيت هي قالت لي ما عرفتش العبار انا غادي نديهم يتفصلوا ان شاء الله يا ربي على حساب على حساب السدادر ديالي. ما بغيتش نحل قاصح شوية. وانا البنات دابا باش نديرهم دابا ما غاديش نديرهم ان شاء الله حيت انايا عندي ها هما الطلميطات البنات تبارك الله كبار ولكن ما مفصلينش. قالت لي ما عرفتش العبار. ها هو الثوب نخرجوا عندكم. المهم 3 طلميطات كبارات و19 ديال الوسايد. كنقول لها الله يخلف عليكم الله يجعلها ان شاء الله الصدقة على والديكم ان شاء الله يا ربي والله يفرحكم ان شاء الله يا ربي اللي يعطيكم ما تمناو. وما ننساش باش نفهمكم جميله نعرف. المهم صيفطت ليها البنات واحد المبلغ، ما درتلوش الحساب، وكنقول لها الله يخلف عليك والله يكثر عليك الخير، الله يعطيك ما تمناي. ما تنساوش البنات دخلوا عند جميلة ديال الريف، عندها القناة بالريفيه ولكن عندها القناة نقية وزوينه، كدير فيها الشهيوات والروتينات. هذا الماسك البنات كيرد الحرارة لداخل. المهم كنشكر هاد الخواتات. ودابا عندي البنات انايا هاد السدادر ديال الفرشي ماشي ديال ال éponge، وان شاء الله يا ربي الله يسهل ما صعب، بغيت حتى نشري ان شاء الله ديال ال éponge، عاد نفصل هادو ندير هاد الوسايد وندير هاد الحجوب عاود في هاد اللون ان شاء الله. الله يجيب ان شاء الله سيدي ربي، راه الرزق ما عرفتوش منين كيجي. وانا عندي واحد مول الحانوت كنهز عليه الحوايج يعني من المدينة، وكنعطي له شوية شوية، والله يعمرها سلعه. واحد انا كنت صورته واحد المرة معاكم، كنت خديت عليه الفران، وكان المهم كنخلص له شوية شوية بالتقسيط حتى كنكمل، واخا كيعطيني الحوايج زعما ماشي كنخلص تماك. ايوا ان شاء الله بغيت نشري هاد البونجات ونشري الرواقات ونشري الطلميطات ديال الطبلة ان شاء الله ونفرش. وكنقول لاختي سميرة الله يعطيك الخير والله يجعلها في صدقه مقبولة للوالدين ديالك، انت الله يشافيك والله يعافيك في هذا نهار الجمعة. المهم الله كاع اللي دار شي حاجة الله يخلف عليك والله يكثر عليكم الخير. دابا البنات غادي نوض، راني درت الطعام هذا النهار ما صورتش معكم الطعام، دائما كنصورو. انا الرواحي غادي نوض ندير الطعام لولادي نتغداو ان شاء الله وغادي نشاركو معكم. يلا البنات المهم ديروا هذا هو المبلغ اللي صيفطت لي جميلة نعرف، غير سمحوا لي حراميني نور خوخا كاع سكسو. هذا حغاك هذا حغاس نعمر غيتاوينو الشل. المهم شقني غاش نهارا عاد فنت غا جميلة نعرف الصباح نطد اكنيتي الصباح سير ربي ولا نشوف غالبو المشاهدة يطاس. تمنى غزيت حامل ماشي واخا غا 10 الزينة 20 ان شاء الله غاسات فنت الصباح قاغاسا خمي يخرف سيدي ربي اما راه اخرى ما نغني خمي يخرف سيدي ربي رخويا لها انت كيدير اكوزينه. زين بنتي كاع ما تقوليش هذا ماشي غير هنا وهنصور. ولكن دابا الخدام ايوا قاش دابا الحمام كاع سكسو نهار واكا سكسو يا زيد الشيطه جيبيه كاع سكسو يا زيد. ايوا نهار مسيميرين كيتسو كسو باش شوية يعجب الحال. خو سكسو زرنت المشاهدين قبل تزرانش. الا جا سكسو وقف الصباح نشرب فيهم ناض. هو صافي زعما المشاهدين اللي الشيء تشكي حسران مرمية تقلنا تشكي راجل مرمية ولي واحد اللي الصباح كتقل. المهم راه نشري باش نتمنى شي تعجبيه ديك كسوسو يازير ما بين تلقى مثلا غير زيرو ياسر شي تعرف تماره امان جبنا المغرب. ايوا عاود حاولش ندعم تعجبيه سكرا يا روا تخاوش تمشي تعال رجع. ايوا قبل نتخرج حرامين وها قبل ندخل هادينو قبل ندخل فيديو فينو شجعوا نتاع شوية الله يرحم لكم الوالدين. قفتون تيبقوا السنة المشاهدات وايد زعما تبغى المشاهدة غادي تبارك الله ما شافتو تيرخو كاع غادي شفت هادي حرامين كاع الكروم كاع تيخساشت والخضر تلقاي الصبح الخضر ملي باش ندير الخضر هذا بس الصبح الخضر سكسي الصبح الخضر ماشي نشو الجميع غنصحى غنشو اكسومي كسيت وضبيب عاود نشتو وريك تعجب قبل ما يكس عملت لنا واحد الطرشه سجل الناس نزيد ندير شوية باش ما يجيناش طويل تنكملو. الزبيبه غادي حرام الساغ باشا دوش ملال الزبيبه باشا فوق التبر وقت نسمي شي دا غادي وغادي يضير يا خسر خو يوي المهم 70 دورو كيلو ماشي الصبح زعما جا الخو التبر هذا الوقت نص. واش الساعة كيغنا عزة باش ندير كيغوا. ايوا خاش ندير بحال ما تبسينهم. خاصك شي داوين وقاش نتا تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. هني خصنا تفضى تسمع مرحبا بها. ايوا الخلاص مكش هادشي كيغوي تاتي كي غادي يصير يسمى ضروري غير يسمى بين نهار الجمعة. يلا ورواحو رواحو تغداو. ايوا ما خليني كي السوف غادي حاملينو غير داري تاتي قاش نتشجع انت شوية الله يرحم لكم الوالدين. بارطاجيت القناة في سبيل الله وغادي تتشجع جميلة نعرف هذه حرامين الله يرحم لكم الوالدين. فهمت غاس كنت تيجي الدورة ديال القناة المهم قناة جميلة نعرف تيري دي فرنسا هاد الساعة قررت نتلقى السلام السلام نتلاقى في السلام السلام. هكا امل حطي. المهم نتمنى هذه الحاملة تشجع عند القنوات مرة. نتوما صور مونتاج الحشوه جاتني تقساسيت نتخجس الويفي ما عندك اللي تتفرج نبقى نشي نتفرج تقودان لا نشي. المهم نتمنى غتعاونت القنوات. واخا راه كنت ولا تتفرجنت سير فيديوهات جنت اللي خدام الله يرحم لكم الوالدين. نهار الجمعة نتمنى زي ربي العالمين مرة غادي يسهل ان شاء الله. هذا نغير خمس شوية المنظر ان شاء الله يا ربي. هما نهار حدا جمال. يلا هاش الفيديو نغني تشكاري عمارة في حرامين تيني دي يتفرج تيني تقول شي كومونتير تيني تعاون سوا نخاقه الله يرحم لكم الوالدين. ما تنساوش البنات طلبوا مع ايمان سيدي ربي العالمين ايمان بنت لاله نعيمه سيدي ربي يفرحها ان شاء الله بشي ذرية صالحه الله يعطيها ان شاء الله شي ذرية صالحه في هاد الايامات ان شاء الله يا ربي. يفرحوا والديها وتفرح حتى هي وراجلها ان شاء الله يا ربي. يلا خليتكم على خير الله يعطيكم الخير والله يعطيكم ما تمناو. ما تنساوش القناة ديالي بال partage تفرجوا البنات الله يرحم لكم الوالدين واخا ما عندكمش الوقت خليو الفيديو يخدم روحوا تخدموا شغلكم. يلا الله يعطيكم الخير والله يعطيكم ما تمناو ان شاء الله.